إعدادات نغمة 0 في إمكانية المزيد من الخيار. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم عندنا Table X، سووا لعبة جديدة، عندنا مجموعة ألعاب مثل ما تعرفون، مرة شرحت عنها. هسه سووا لعبة جديدة. 12. اسمها اللعبة هي مال زومبي. تعالوا خل نشوف. الانضمام. لودو، سكوبا، موتوستريك، فاركل، تسعة و انتقام انتقام الزومبي. الزومبي. اختيار ادخل طاولة. عليه. اختيار القائمة. رجوع، زر. طاولة عادل علي، عدد اللاعبين خمسة. طاولة وعد. انا من طاولة اريد وعد العب. عدد اللاعبين ثلاثة. مو الحالة. هاي، ما حد ينضم. طاولة هاشم. اتأخر. علم الأردن، عدد اللاعبين انضم واحد. الطاولة. الحالة. احسن لي مثلا انتقام الزومبي. هذا نقدر شو اسمه، هو من يخلص لعب راح نلعب سوا، بس خليه يخلص. في كل جولة إغلاق. تغيير. ما نقدر نغير سكين. هسه بدينا نلعب وياه. يلا، انا راح ترفع السبعة، السبعة راح ترفع لفوق، ايش ترفع؟ هاي ترفع. اشترى سلاح، هاي ما لحقت اشتريته. ظهر صندوق شراء مسدس واحد. ايه، انا اشتريت مسدس. ننزل تحت، صار مسدس، المسدس. هسه خلصت اللعبة، نطلع. الرئيسية. المزيد 12:03. مثل ما شفتوا، هاي اللعبة كلش حلوة، تقدر تشتري سكين وتقدر تقاتل، قصدي تقاتل بسكين أول بداية، إنه بعدين تقاتل بمسدس. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. والمبصرين، إذا قاعد تشوفون الشاشة سودة، هاي الألعاب مخصصة فقط للمكفوفين، المكفوفين هيجي يعتمدون على الصوت مو على الرؤية. المكفوفين، شرحت لكم عن هاي اللعبة، ومع السلامة. كان معكم موسى أثير، وننتظركم مقطع جديد، وباي.